بسم الله الرحمن الرحيم. يا خير من يمم العفو ساحته سعيا وفوق متون الأينق الرسوم، ومن هو الآية الكبرى لمعتبرين، ومن هو النعمة العظمى لمغتنمين. سريت من حرمين ليلا إلى حرمي، كما سار البدر في تاج من الظلم، وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترمي، وقدمتك جميع الأنبياء بها، ورسل تقديم مخدوم على خدمي، وأنت تخترق سبع الطباق بهم في موكب كنت فيه صاحب العالم، حتى إذا لم تدع شأوا لمستبقي من الذنوب ولا مرقا لمستنمي، خفضت كل مقام بالإضافة إذ نوديت بالرفع مثل المفرد العالمي، كيما تفوز بوصل أي مستتر عن العيون وسير أي مكتتم، فهزت كل فخر غير مشترك، وجزت كل مقام غير مزدحم، وجل مقدار ما وليت من رتب، وعز إدراك ما وليت من نعم. بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا من العنايات ركنا غير منهدم، لما دعا الله دعينا لطاعته بأكرم رسلكم أكرم الأمم، راعت قلوب العدا أنباء بعثته كنبأة أجفلت غفلا من الغنم، ما زال يلقاهم في كل معترك، حتى هكوا بالقنا لحما على وغمي، ودوا الفرار فكادوا يغبطون به، أشلاء شالت مع الإقبال والرخم، تمضي الليالي ولا يدرون عدتها، ما لم تكن من ليالي الأشهر الحرم، مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، اللهم صل وسلم وبارك عليه.